العراق عبارة عن أنا فن. ماما تموت في العراقيين، تموت. العراق عبارة عن فن، يعني وين ما ترحين يعني ماكو كبت في هذا الموضوع، يعني لازم كل شخص يقدم فن، ما حد يقدر. العراق بطاقات شابة عجيبة غريبة، بس ما حد يدري بيها، ما حد يعرفها. والله اكو اصوات عالمية. بقدر اجي العراق؟ ها؟ بقدر اروح العراق يعني نقدر؟ بكل سهولة، تتفاجئين. عن جد؟ والله العظيم. حلوة. تتفاجئين بالعراق شنو. شوف العراق اذا دخل، يعني غير عن ال TV، اذا دخلت راح تتفاجئين. شيء wow والله. روعة. شوفي، عندنا 40 يوم بالسنة اكل ببلاش. ايش؟ اكل ببلاش. ما شاء الله. شنو تتمنين؟ انا مو قاعد ابالغ بالموضوع. لا لا. شنو تتمنين؟ شو اتمنى؟ من الاكل. ما بعرف. شنو في بالك؟ اطلبينه يجي. اي شيء ببالي. اي شيء في الكون. wow. عندنا 40 يوم ما شاء الله. يعني هذه 40 يوم مقدسة، يعني وفاة إمام، فالكل يعمل أكل، الكل. سفرة هذا اليوم دخلت موسوعة غينيس، والله العظيم. عن جد؟ أطول سفرة بالعالم. 40 يوم كثير. لا، السفرة ممتدة من الجنوب للشمال، لا، السفرة ممتدة من الجنوب للشمال، من الجنوب للوسط. يعني ما في مكان ما فيه سفرة. تمشين تاكلين. روعة.